مرحبا هناك. لدينا بعض المتعة في المتجر لكم اليوم. طعام شهي، ربما بعض الخدع والتحديات. يا إلهي، كونوا مستعدين. هذا قد يترككم جائعين قليلا. هيا بنا نبدأ. هل فعلنا؟ شوكولا مسحوق أم حساء شوكولا. في كلتا الحالتين يبدو جيدا جدا. كيف طعمها؟ أوبسي. لا، ماذا ستفعلين؟ مهلا، انتظري، ماذا يحدث؟ بال، هل أنت بخير؟ كم هو رائع. لقد دخلت بوابة أخرى. يا بنات، لدي تحدي لكم. لما هذه الحبال؟ تحدي الطعام الحقيقي مقابل الشوكولا. رائع، ميكروفون بالشوكولا. يم. واو، إذا ما رأيك فال؟ نعم، قد أسحب هكذا. ماذا يمكن أن يحدث؟ رائع، إنها تمطر بالشوكولا. والآن هذا دش رائع. مدهش. دوري. أتساءل ما الذي ستحصلين عليه؟ لا، هذا ليس جيدا. يا لها من فوضى. يا فتاة، من سينظف هذا؟ مضحك جدا. لقد حلفك الحظ هذه المرة فال. اذهبي أولا. ياي، رقائق. واو، انظر إلى هذا. يم، الصلصة أيضا جيدة جدا. خذي قدمة كبيرة. إنها واحدة من المفضلة لدي. لكنك قد ترغبين في الإبطاء. قد تصابين بألم في البطن. الآن لديك صلصة ورقائق البطاطس على وجهك. من يهتم؟ استمتعي. دورك. دعونا نرى على ماذا حصلتي. واو، بطاطس بالشوكولا. ماذا ستفعلين بهذه فال؟ بالطبع لديها فكرة. هزيها. وها هي بطاطس بالشوكولا. لذيذ. بطاطس ماكدونالدز بالشوكولا. تريدين واحدة؟ نعم، رجاء. لدي فكرة أخرى. ما الذي يمكن أن يكون أفضل من بطاطس ماكدونالدز بالشوكولا؟ أعتقد أنك نسيتي كثيرا يا فتاة. لست متأكدة بشأن البطاطس المهروسة بالشوكولا. ارميها. أوبس، سيسي المسكينة. لقد لطخت كل وجهي. أنا آسفة، سأحاول شيئا آخر. حرك حرك حرك. دعونا نرى. رقائق الشوكولا. لذيذ. فكرة عظيمة. واو. خذي قدمة. انظروا إليكم يا فتيات، نخبر رقائق. لا، الصلصة أصبحت ساخنة جدا. بال، أنقذيها. نعم، الشوكولا ستوقف الحرق. لقد نفع الأمر. انظروا إليكم، أفضل أصدقاء. ياي، دعونا نرى ماذا هناك. واو، انظر إلى هذه الكعكة جميلة. بال، أنت حصلت على كعكة أيضا. نعم، دعينا نتذوقها. كيف طعمها؟ يم. لا يوجد أوان يا فتاة. لديك يدين، استخدميهم. واو، هذه قدمة كبيرة. مهلا، احترسي ستيسي. يجب أن تكون جيدة بال. آسفة، أنا فقط جائعة جدا. قبعة صلبة. واو. لا، احذري. معركة الطعام. لقد أوقعت قبعتها. الأمور على وشك. أعتقد أن تصبح فوضوية حقا. كلاهما في آن واحد. يا فتيات. لا تزال كعكة جيدة، صحيح فال؟ على الأقل أنت تمارسين الرياضة ولا يزال لديك كثير من الكعك. كفك. الجولة الثالثة. أتساءل ماذا ستكون؟ واو، رائع. برجر. تبدو جيدة جدا. برجر عادي. والآخر بالشوكولا. واو، هذا بالتأكيد كان سريعا. لابد أنكم كنتم جائعون حقا. انتظروا، ما زلت كذلك. ماذا نأكل أيضا؟ أنا لا أعرف يا فتيات. ستيسي تحاول الحصول على كل شيء. أنت أيضا فال؟ لا يا فتاة. رائع، إنها شوكولا. طبق شوكولا مدهش.
شوكة بالشوكولا وسكين. تأكدي من أن تنظفي، أعني أن تأكلي صحنك أو الحلوى. واو، جربي يا فتاة. ماذا هناك ستيسي؟ أمل لا يكون هذا ما أعتقده. أسنان؟ ستيسي، إنها أسنانك. لا تبدو سيئة للغاية. لا، فال، عليك أن تساعدي رفيقتك. أنا سأساعدك، أعطيهم لي. هل أنت طبيبة أسنان؟ أنا مستعدة. 1 2 3. أخطأت، آسفة. حاولي مرة أخرى. أوبس، مجددا، آسفة. حاولي مرة أخرى. نعم، لقد أمسكته في فمها. هل نجح الأمر؟ هي ابتسامتك. ياي، لقد نجح الأمر. هذه خدعة رائعة حقا. أني من يحتاج طبيب أسنان بينما لديك فال؟ أنت أولا فال. لا، فاخر. فتاة محظوظة. أنا أريد ذلك أيضا. دعونا نرى ماذا لديك يا أميرة. مهلا، هل تلك شوكولا؟ هل يمكنك عمل مكياجي رجاء ثم سأقوم بمكياجك؟ حسنا، نعم بالتأكيد. هذه بالتأكيد بعض الألوان الرائعة. القليل من أحمر الخدود، والآن بعض أحمر الشفاه. جميل جدا. ولا تنسي عطر شانيل. رائع. والآن سأقوم بعمل مكياجك. نعم رجاء. ستيسي، ما الذي تنوين فعله؟ حسنا، ظلال العيون أولا. نعم، إنها شوكولا. لا تنسي أحمر الخدود. تأكدي من حصولك على طلاء متساو. والآن أحمر الشفاه. هذا هو المنظر تماما. وبالطبع عطر شانيل. رائحتك بالشوكولا. والآن هذا هو المكياج. ألقي نظرة. ماذا فعلت بي؟ يبدو أنك فزت بهذه ستيس. استمتعي بجائزة الشوكولا. يم. أنا متحمسة لرؤية التالي. دورك فال. كاميرا. اسمحي لي بطاقة صورتك ستيسي. حسنا، تشيز. واو، كان ذلك الفلاش. والآن دوري من فضلك. نعم، أحب الوردة. متأكدة من أن هذه ستكون صورة جميلة جدا. لنرى على ماذا حصلت. كاميرا بالشوكولا. يم. خذي قدمة. واو، لقد تحولت الوردة إلى شوكولا أيضا. لابد أنك قد ضغطت على زر الكاميرا بينما كنت تأخذين قدمة ستيسي. تبدو جيدة. خذي قدمة. كيف طعمها؟ جيد جدا. لدي كاميرا سحرية بالشوكولا. التقطي صورة شيء آخر. نعم، المفاك. رائع جدا. لقد نجح الأمر. جربيها. كيف طعمها؟ من أين يمكن الحصول على واحدة من هذه الكاميرات السحرية بالشوكولا؟ مرة أخرى جربي شيء آخر. فكرة عظيمة. كماشة. لا أحد يحتاج هؤلاء. رائع، لقد نجحت. لا أستطيع أن أصدق. الآن ماذا بعد؟ سألتقط صورتك الآن. لا. رائع، لقد نجحت. هل هذه ذراع فال؟ لا يمكن. لا أستطيع أن أصدق ذلك بجدية. تحولت ذراعها إلى شوكولا. هل أنت بخير فال؟ تريدين قدمة يا فتاة؟ بالتأكيد. أنتم يا فتيات. استمتعوا. لنقم بذلك. التحدي السادس. لمبة إضاءة. لمبة شوكولا بيضاء. أنا أعرف أي واحد أريد. خذي قدمة. واو، هذه لقمة كبيرة. لا فال، لقد علقت. أنت بخير؟ ستيسي، ساعديني. حسنا، تعالي إلى هنا. نعم، اسحبي بقوة. حاولي مجددا ومجددا. لا، إنه لا يعمل. ماذا ستفعلين؟ انظروا من. دكتور ستيسي. لا. ها نحن ذا. واو، لقد أخرجتها. هذا مثير للإعجاب. كيف حال فكك؟ فكرة جيدة يا دكتورة. لا تدعي تلك الشوكولا اللذيذة تذهب الصدام. هل أنت متأكدة أنك لا تريدين البعض فال؟ أعتقد أنها جيدة. 1 2 3. انظري، إبريقاي شاي. أنا أحب الشاي. اسكبي كوب لك فال. هذا يبدو حقا جيدا. وانظري إلى إبريق شاي شوكولا لطيف. يبدو أن هناك من يريد أن يشارك ستيسي. يا له من مزيج مثالي. شاي وشوكولا. لا تقلقي يا فتاة. لا يزال لديك كثير من الشوكولا المتبقية. مهلا، ماذا بالداخل؟ واو. حلوة.
نتيجة مضاعفة ستيسي. حسناً، أعتقد أن فال حصلت على نتيجة مضاعفة أيضاً. دورك يا فتاة. اشربيها أو كليها. سيل من الحلوى في فمك. أوه لا، يبدو أن فال أرادت بعض من هذه الحلوى أيضاً. أوه لا، شايفي إبريق الشوكولا. انتظروا الآن، أنا في حيرة من أمري. أوه، أشياء ذا بالشوكولا. إذن ماذا تعتقدون؟ هل استمتعتم بكل تحديات الشوكولا الممتعة؟ أعلم أنني فعال. تذكروا الإعجاب والاشتراك وترك التعليق، وربما بعض الطعم اللذيذ. نراكم لاحقاً.